أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم وإن الفجار لفي جحيم وما
ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا ثم نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم